ناس كتير عارفة اسم تيد باندي، القاتل المشهور اللي قتل عدد كبير من البنات الصغيرين في السن في أماكن كتيرة في أمريكا، وده كان في فترة السبعينيات. بس على قد ما قصته معروفة كويس، الضحايا بتوعه مش ناس كتير تعرف عنهم. يا ترى تيد باندي قتل كام واحدة؟ ومين هم؟ وإزاي حصلت الجرائم دي أصلا؟ حتى بعد مرور 35 سنة على إعدامه لسه برضه مفيش حاجات كتيرة واضحة. أنا محمد موافي، وأنت بتتفرج على كريمنال بالعربي. باندي اعترف ان هو قتل 30 واحدة، لكن في ناس كتيرة جدا بتقول ان عدد الضحايا ممكن يوصل ل 100 واحدة. مع التقدم اللي حصل في مجال ال DNA ممكن في قضايا كتيرة جدا تتفتح ونعرف ايه اللي حصل فيها ونعرف ايه اللي كان وراها. بس لحد اللحظة دي كل اللي احنا نعرفه هو بس اللي هو اعترف بيه. في الجزء ده هنتكلم على الضحايا اللي باندي معروف ان هو اعتدى عليهم، والقصص المؤلمة اللي كانت ورا موتهم. اللي معروف دلوقتي ان سلسلة الجرائم البشعة اللي قام بيها باندي ابتدت في سياتل في واشنطن 1974. ما عداش وقت طويل بعد ما خلص دراسته في جامعة واشنطن 1972 وبدأ يرتكب أول جريمة مؤكدة ليه. في الناس بتقول إن أول ضحية لباندي كان بنوتة صغيرة اسمها ماري آن، اختفت سنة 1961. لكن أول ضحية مؤكدة فعلا كانت كارين سباركس. كارين سباركس في أغلب الروايات هي أول ضحية مؤكدة لتيد باندي. كان عندها 18 سنة. كارين كانت طالبة في جامعة واشنطن. في يوم 4 يناير 1974 وهي نايمة، باندي قدر يتسلل ويدخل لغرفة النوم بتاعتها الموجودة في البيدروم. هجم عليها بصاية من المعدن، تقريبا فكها من السرير بتاعها واعتدى عليها بشكل وحشي. الغريب ان هي كانت من القلة القليلة جدا اللي ربنا كتب ليها النجاة من باندي. بعد ما فضلت 10 ايام في غيبوبة وخرجت منها بإصابة كبيرة جدا في المخ وضعف في السمع وفقدان تام للذاكرة. ده غير انها تعرضت لإصابة في الرحم والأمعاء واضطروا ان هم يتدخلوا تدخل جراحي عشان يقدروا ينقذوا حياتها. لما فاقت ما كانتش فاكرة أي شيء عن اللي حصل. الضحية اللي بعد كده هتكون ليندا آن، وكان عندها 21 سنة. ليندا كانت طالبة في جامعة واشنطن، وكانت كمان بتشتغل في إذاعة محلية بتقدم فيها نشرة الأخبار عن الطقس. حالة الاختفاء بتاعتها كانت في فبراير 1974، وزمايلها لاحظوا ان اختفائها كان غريب ومريب جدا. الشرطة لما تفقدت مسرح الجريمة لقوا ان في دم على المخدة بتاعتها، لكن مش دليل كافي ان هم يأكدوا ان هي ماتت، وما كانش في اي اثر بيوضح هي راحت فين. الملابس بتاعه النوم بتاعتها كانت لسه موجودة في الدولاب، لكن كان في حلقة دم موجودة على التيشيرت بتاعها. لكن بعض الهدوم بتاعتها والشنطة وبعض الهدوم اللي كانت بتستخدمها مش موجودة. من الواضح ان اللي هجم عليها دخل عليها غرفة النوم بتاعتها اللي برضه كانت موجودة في البدروم عن طريق نسخة مفتاح هي وزمايلها بيسيبوه في صندوق البريد. ضربها، خلاها تفقد وعيها، قلعها الهدوم اللي هي لابساها ولبسها هدوم تانية. وده وفقا لكتاب الغريب اللي ساكن جنبنا لآن رول. في حد اتصل برقم الطوارئ 911، كان راجل بيقول بصوت هادي جدا: اسمع كويس، الشخص اللي هاجم البنت في يوم 8 الشهر اللي فات هو نفس الشخص اللي هاجم ليندا آن. ولكن الشرطة عمرها ما قدرت تتوصل لمين المتصل ومين صاحب المكالمة دي. اختفاء ليندا كان هو أول إشارة إن في شيء شيطاني بيحصل، ولكن الشرطة أخذت وقت طويل جدا جدا علشان تشك في تيد باندي. وبعد اختفائها ب 14 شهر قدروا يتوصلوا لبقايا العظام بتاعتها موجودة على جبل تايلور، وده مكان بيبعد تقريبا ساعة عن مكان الإقامة بتاعتها. الضحية اللي بعد كده هي دونا جيل مانسون، طالبة عندها 19 سنة في جامعة إيفرغرين الجنوبية الموجودة في سياتل. اختفت في مارس 1974. كانت رايحة لحفلة موسيقية موجودة داخل الحرم الجامعي، لكن للأسف هي ما وصلتش للحفلة واختفت ومحدش قدر يتوصل لها، والجثة بتاعتها محدش قدر يعثر عليها. ومن ضمن اعترافات باندي اللي اتكلم عنها المحقق روبرت كابل إن هو حرق الجمجمة بتاعتها في نيران المدفأة بتاعت صديقته إليزابيث، وذكر أيضا إن دي ممكن تكون من أبشع الحاجات اللي هو عملها لصديقته، وأكتر شيء ممكن تخليها تكون زعلانة منه. زي ما حصل مع كل ضحايا تيد باندي في كل جرائمه، اختفت البنت الشابة سوزان إيلين وكان عندها 18 سنة، وده حصل في إبريل 1974. بس المرة دي كانت في كلية ولاية واشنطن في شرق سياتل. زي غيرها من البنات اللي استهدفهم باندي، سوزان كانت بنت متفوقة جدا في دراستها. كانت بتدرس علوم الأحياء وكانت جايبة تقدير عالي جدا،
ومن ضمن الطموح ده إن هي كانت بتشتغل شغلانتين في فترة الصيف علشان تقدر تغطي مصاريف الجامعة بتاعتها. بس اللي كان مختلف عنها وعن كل الضحايا إن كان شعرها أشقر وكانت عيونها زرقاء، ودي كانت مختلفة عن مواصفات البنات اللي باندي كان بيهاجمهم. يوم 17 إبريل الساعة 8 بالليل حطت الهدوم بتاعتها في الغسالة وكانت رايحة تقابل زمايلها. كانت ناوية إن هي تتفرج على فيلم ألماني مع واحد من أصدقائها بعد كده، لكن للأسف بعد الاجتماع مفيش حد قدر إن هو يشوفها مرة تانية. الهدوم بتاعتها فضلت في الغسالة لحد ما حد من الطلبة زهق من صوت الغسالة وطلعهم وحطهم على الترابيزة. اختفائها عمل ضجة كبيرة جدا جدا في الجامعة بتاعتها، وبدأت عمليات بحث مكثفة، لكن للأسف ما قدروش يوصلوا لأي شيء. بس بعد شوية حد من الطلبة افتكر حاجة حصلت في نفس الليلة دي. في ناس من اللي شافوها قالوا إن هي آخر مرة شافوها فيها كانت بتتكلم مع حد إيده موجود فيها جبس. الضحية اللي بعد كده هي روبرتا كاثلين. روبرتا كانت هي أول ضحية معروفة لتيد باندي في ولاية أوريغون. البنت اختفت وهي في السكة ما بين أوضتها في جامعة ولاية أوريغون وما بين الكافيه اللي هي رايحة تقابل فيه أصدقائها. ده كان في مايو 1974. المحققين اكتشفوا الجمجمة بتاعتها في وسط جماجم تانية على جبل تايلور في واشنطن. الملفت في الجرائم بتاعت باندي إن كل البنات دي اتخطفت من أماكن المفروض إن هي تكون أماكن الأمان ليهم زي البيوت أو الحرم الجامعي، وفي حالات تانية كان باندي بيهاجمهم في عز النهار بمجرد إن هو يطلب منهم إن هم يساعدوه إن مفاتيحه واقعة أو إن هم يشيلوا عنه شنطته، ويتحجج إن إيده مكسورة أو متجبسة. كانت أول لما البنت توطي علشان تساعده بيهاجمها وبيعتدي عليها وممكن يخطفها. يبقى عنده فرصة إن هو يضربها على دماغها ويخليها تفقد الوعي، وبعدين ياخدها على العربية بتاعته من غير ما حد يشك فيه. في يونيو 1974 تيد باندي هاجم مرتين، مرة يوم 1 يونيو والمرة الثانية كانت يوم 11 يونيو. التفاصيل اللي جمعتها الشرطة يوميها كان فيها تشابه كبير جدا. راجل واضح ان هو عنده إعاقة أو إصابة بيطلب من البنات ان هم يساعدوه. في واحدة من الحالات في شهود عيان قالوا ان هم شافوا بريندا بول وكان عندها 22 سنة وهي واقفة الساعة 2 بعد نص الليل، كانت بره بار في جنوب سياتل. كانت برضه بتتكلم مع حد في عنده جبس في دراعه. في ناس تانية برضه قالت ان هم شافوا راجل كان ماشي بعكاز وبرضه شايل شنطته، وده كان قريب من جامعة واشنطن. ده كان نفس الليلة اللي جورجين هوكنز اختفت فيها. شرطة سياتل خدت وقت ان هي تربط بين الراجل الغريب اللي واضح ان هو عنده اعاقة وبين سلسلة الجرائم واختفاء البنات في منطقة لينسبرغ اللي من ضمنهم سوزان كورت اللي اختفت قبلها بشهرين. في هناك شهود قالوا ان في راجل بيحاول يمشي بكتب كتيرة وكان موجود جبس على دراعه وكان باين عليه ان هو تعبان. جانيس آن ودينيس ماري. قائمة ضحايا تيد باندي ابتدت تزيد تاني في يونيو 1974 بجريمتين قتل في نفس اليوم، ودول كانت جانيس آن ودينيس ماري. باندي خطف الاثنين من بحيرة سماميش بارك في مدينة إيساكوا، وده مكان على بعد 20 دقيقة بالعربية من شرق سياتل. اللي حصل ده كان صادم لأنه كان حصل قدام الناس في عز النهار. شهود العيان أكدوا مرة تانية إن في راجل على دراعه موجود جبس. قرب من البنات دي وقدم نفسه على إن هو اسمه تيد وطلب المساعدة بتاعتهم إن هو يدخل قارب للإبحار داخل العربية بتاعته. في واحدة من البنات وافقت في الأول، بس لما مشيت معاه وقربت من العربية استغربت جدا، لأنها لما قربت من العربية ما لقيتش إن في أي قارب وبدأت تشك فيه وحست بعدم الارتياح. قال لها بلكنة إنجليزية خفيفة: نسيت أقولك القارب موجود في بيت الأهل فوق التلة قريب من هنا. لكن لما حاول ان هو يفتح باب العربية ويخليها تركب هي خافت وجريت وهربت. لكن بعد شوية في ناس تانية شافته في بنت ماشية جنبه ناحية جراج العربيات. دي غالبا كانت الضحية بتاعته اللي كانت بعد كده، بس على الأقل المرة دي الشرطة كان معاها دليل ملموس إن هي تشتغل عليه. البنت اللي هربت من باندي وصفت وصف دقيق جدا للراجل اللي كان بيحاول إن هو يخطفها، وقالت إن شعره أشقر شوية وطوله يتراوح ما بين 178 سنتي ووزنه يتراوح ما بين 72 كيلو، وكان سايق عربية فولكس فاجن لونها بيج. الشرطة طلبت إن هي تعمل رسم تقريبي للشخص ده عشان ينشروا الرسمة ويوصلوا لأي خيط يقدر يوصلهم لتيد باندي. الغريب إن الشرطة كان عندها فكرة عن شخص قريب جدا من المواصفات دي، وهو تيد باندي نفسه اللي كان بيشتغل على خط ساخن اللي هو الهوت لاين لمنع حالات الانتحار في سياتل، لكن كان شكله محترم ومثقف جدا. الغريب إن الشرطة فكرت ترشحه
إن هو يكون في لجنة استشارية للوقاية من الجرائم في المدينة. وعلى الرغم من إن هو معروف إن هو عنده عربية فولكس فاجن موجودة، محدش أخذ الموضوع بجدية وسابوه وما فكروش إن هم يحققوا معاه. ضحايا تيد باندي في يوتا وكولورادو وإيداو بعد اختفاء أوت أونسليد من بحيرة سمامش، حالات اختفاء البنات في غرب المحيط الهادي وقفت فجأة، لكن اللي ما كانش معروف ساعتها إن تيد باندي خلاص كان نقل نفسه مكان جديد. في أغسطس 1974 باندي اتقبل في جامعة يوتا كطالب في كلية الحقوق وسافر على سولت ليك سيتي، لكن ما أخدش وقت طويل جدا ورجع لعاداته القديمة. هجمات تيد باندي ما وقفتش، وفي أكتوبر 1974 كمل جرايمه من تاني. يوم 2 أكتوبر خرجت بنت اسمها نانسي ويلكوكس عشان تشتري البان من محل البقالة اللي جنبها، لكن للأسف خرجت وما رجعتش. بعدها بعض الناس قالوا إن هم شافوها إن هي بتركب في عربية فولكس فاجن، لكن كان شكلها كأنها سكرانة أو مش في وعيها، لكن في الحقيقة هي كان مغمى عليها من ضربها ليها باندي. محدش شك في أي حاجة وقتها، وافتكروا إن الراجل اللي معاها ممكن يكون حد من أهلها أو حد من أصحابها وبيرجعها البيت. بعدها ب9 أيام في أكتوبر 1974 باندي قابل بنت اسمها روندا ستابلي، كانت طالبة في سنة أولى في كلية الصيدلة ومستنية الأتوبيس علشان ترجع جامعة يوتا. باندي قرب منها وطلب منها بلطف إن هو يعرض عليها إن هو يوصلها في عربيته الفولكس فاجن، وللأسف هي وافقت. لكن للأسف بدل ما يوديها على الكلية أخدها على الوادي اللي اسمه بيج كوتون وود، وهناك بدأت المأساة. ضربها بشدة، طلعها من العربية وسحبها جوه الغابة. كان بيفضل يخنق في الضحايا لحد ما تفقد وعيها، لكن لما تصحى يضربها مرة تانية ويخنقها من جديد. هي قالت إن هو عمل كده معاها 5 أو 6 مرات. مش بس كده، هو كمان اغتصبها أكتر من مرة. اللي أنقذها من الموت إن باندي لف ظهره وراح يجيب شيء من العربية. في اللحظة دي هي استغلت الفرصة ورمت نفسها في نهر قريب وحاولت الهرب. هي فضلت مستنية في الغابة لحد ما الدنيا ضلمت، وكان عندها رعب ان هي تطلب المساعدة من الطريق علشان كانت خايفة ان باندي ممكن يظهر من جديد. هي رجعت السكن بتاعها ماشية على رجليها في نص الليل. هي ما حكتش لحد على اللي حصل وسكتت عن الحكاية 37 سنة، لكن بدل ما تتصل بالشرطة او تبلغ اي جهة فضلت تسكت وخبت القصة بالكامل لمدة تتراوح ما بين 40 سنة. هي كانت خايفة ان الناس يتهموها او يسخروا منها، وكانت خايفة لان هي سابت شنطتها في عربية باندي اللي فيها كل بياناتها وتفاصيلها وعنوانها. فضلت طول السنين دي مقتنعة ان هو ممكن يجي في يوم من الايام وراها علشان يقتلها. ما قالتش لاي حد من اصحابها او اهلها عن اللي حصل معاها لحد سنة 2011. لكن في مقابلة بعد كده هي قالت: كنت خايفة ان الناس تعاملني بطريقة مختلفة لو عرفوا اللي حصل لي. انا كنت حابة انسى كل شيء واكمل حياتي. قلت لزميلاتي ان انا وقعت من على السلم علشان ابرر لهم الكدمات الموجودة على جسمي. انا كنت بتناسى وبعمل نفسي ان اللي حصل ده اساسا ما حصلش، لان لو كنت قلت لامي كانت هتمنعني ان اكمل تعليمي. لكن انا قررت اواجه الكوابيس لوحدي بدون اي مساعدة من حد. وفي نفس الوقت حسيت بالذنب لسنين طويلة جدا لان ما قدرتش انقذ البنات اللي بعد أسبوع واحد بس من اللي حصل مع روندا اختفت بنت تانية اسمها ميليسا سميث، وكان عندها 17 سنة. ميليسا كانت بنت رئيس الشرطة واختفت بعد ما قابلت واحدة صاحبتها في مطعم بيقدم بيتزا. كانت خطتها بسيطة جدا، تمشي للبيت أو تشتري شوية هدوم وبعد كده تروح عند صاحبتها علشان كان عندهم حفلة مبيت إن هم يباتوا مع بعض في نفس الليلة. لكنها ما وصلتش بيتها أبدا. لكن بعد 9 أيام من اختفائها لقوا جثتها في منطقة سوميت بارك اللي موجودة في الجبال الموجودة في سولت ليك سيتي. في ليلة الهالوين باندي رجع يهاجم مرة تانية. البنت المرة دي اسمها لورا آن، اختفت في 31 أكتوبر بعد ما خرجت من كافيه هي كانت قاعدة فيه. الغريب إن أهلها ما خدوش بالهم إن هي مختفية إلا بعد كذا يوم، لأنهم افتكروا إن هي ممكن تكون بايتة عند حد من أصحابها أو حاجة زي كده. لكن بعد شهر من اختفائها 2 من المتسلقين لقوا جثتها متجمدة في الجبال. يوم 8 نوفمبر 1974 كان اليوم اللي قلب كل شيء. هو ده اليوم اللي أدى للقبض على تيد باندي ومحاكمته. اليوم ده باندي اتنكر في شكل ضابط شرطة وراح يقرب من بنت اسمها كارول دارويتش في مول كبير اسمه فاشن بلس مول في موراي يوتا. قرب منها وقال لها ان عربيتها اتسرقت ولازم تروح معاها على اسم الشرطة علشان تعمل محضر. كارول كان عندها 18 سنة
وصدقته وركبت معاه العربية. لكن بعد شوية هي ابتدت تحس إن في حاجة غلط، لأنه ما كانش ماشي في اتجاه اسم الشرطة، وسلوكه اللي كان باين إن هو ودود في الأول اتحول وبقى بارد وعدواني شوي. لما ابتدت تسأله احنا رايحين على فين ما ردش عليها خالص، وفجأة هددها بالمسدس ان هي تحط ايديها في الكلبشات، لكن بشكل وبشجاعة لا تصدق رفضت وضربته برجليها ورمت نفسها بره العربية. لحسن حظها كان في 2 زوجين ماشيين بالعربية قريبين منها، هم ساعدوها ووصلوها على اسم الشرطة وهي منهارة من الرعب. لكن لما الشرطة عرضت عليها صور الأفراد بتوع الأمن الموجودين في الاسم، هي ما قدرتش تشوف الشخص اللي كان مدعي إن هو ضابط شرطة معاهم. بعد كام ساعة من محاولة اختطاف كارول، باندي قرب من بنت تانية اسمها دي كانت وكان عندها 17 سنة، وده حصل بعد عرض مسرحي في المدرسة الثانوية في مدينة باتي كول يوتا. المرة دي باندي نجح إن هو يخطف البنت دي، ومن وقتها ما ظهرتش. أهلها رفضوا يصدقوا اللي حصل، ومن يومها أهلها رفضوا إن هم يطفوا النور قدام الشرفة بتاعة البيت. مامتها قالت في لقاء صحفي سنة 2000 إحنا كنا دايما بنسيب نور الشرف نور لما بيكون حد من البنات أو حد من الأهل بره، وآخر شخص يوصل للبيت هو اللي بيطفي النور. للأسف هي ما رجعتش لحد دلوقتي، فهم سايبين النور منور لحد يومنا هذا. وعلى الرغم من ان باندي خطفها وقتلها، الا ان هو ساب وراه دليل مهم جدا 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 في الجراج. ساب وراه المفتاح بتاع الكلبشات اللي هو كان استخدمه مع كارول في نفس اليوم. وعلى الرغم من ان الشرطة ما قدرتش تربط ما بين تيد باندي والديبي كنت والجرائم اللي شبهها، إلا إن كارول كانت هي المفتاح الأساسي في محاكمته. بعدين في سنة 1976 شهدت ضده وقدرت تثبت إن هو الشخص اللي هاجمها وحاول يخطفها، وعشان كده اتحكم عليه في ولاية يوتا بالسجن من مدة من سنة ل15 سنة كحد أقصى. تيد قتل كارين كامبل وهي في عطلة نهاية الأسبوع مع خطيبها، وده كان في مدينة أسبن في كولورادو. اللي حصل إن باندي ما اتقبضش عليه رسمياً في اختطاف كارول غير في أكتوبر 1975، وده اداله وقت كافي إنه يكمل الجرائم البشعة بتاعته من غير ما يتقفش. كان هادي شوية بعد محاولة اختطاف كارول، يمكن كان خايف بعد ما نجت منه. بس في يناير 1975 رجع تاني لطبعه القاتل وبدأ سلسلة من الجرائم. الضحية المرة دي كانت كارين كامبل، وكان عندها 23 سنة، وكانت ممرضة مسجلة في وزارة الصحة. كانت جاية المدينة علشان تحضر مؤتمر طبي، وفي ليلة 12 يناير كانت موجودة في اللوبي مع خطيبها، وقامت تروح الغرفة بتاعتها تجيب مجلة لكن ما رجعتش تاني. اختفت تماما بدون أي أثر. جولي كانينغهام كانت بنت عندها 26 سنة وبتشتغل مدرسة لتعليم التزلج في كولورادو. هي خرجت في يوم من الأيام عشان تقابل زميلتها في بار في المدينة، ومن هنا ظهر تيد باندي مرة تانية. قرب منها وكان ماشي بعكازين وعامل نفسه مصاب عشان يبان قدامها إن هو محتاج مساعدة. طلب منها تساعده توصل له حاجة. جولي صدقته، لكن للأسف المساعدة اللي هي قدمتها ليه كانت بداية خطفها، ومن بعدها ما ظهرتش مرة تانية. دينيس أوليفر بعد خناقة مع جوزها خدت العجلة بتاعتها وخرجت بره البيت متجهة لبيت أهلها، لكن للأسف ما رجعتش مرة تانية. بعدها بفترة وفي إبريل 1975 المحققين لقوا العجلة بتاعتها تحت كوبري، ومن ساعتها اختفت ومحدش عرف إيه اللي حصل لها بالظبط. لينيت كالفر بعد كده كانت من أصغر الضحايا اللي استهدفهم تيد باندي. البنت ما كانش عندها إلا 12 سنة بس. في يوم 6 مايو 1975 باندي شافها وهي في ملعب المدرسة وقرر يصطادها. خدها واستدرجها على فندق، وهنا ارتكب جريمة بشعة بمعنى الكلمة. اغتصبها وبعد كده قتلها في حوض السباحة في الفندق. بعدين اتخلص من الجثة في النهر ولم يتم العثور على الجثة أبدا. سوزان كيرتز كان عندها 15 سنة لما تيد باندي قتلها، وده حصل لما كانت هي بتحضر مؤتمر لطائفة شباب اسمهم المورمون. زي كتير من ضحاياه باندي اختطفها من الحرم الجامعي لما كانت خارجة من المؤتمر ده اللي كان في جامعة بيرغهام. الغريب انها كانت عايشة في نفس الحي وبتدرس في نفس المدرسة اللي كانت بتدرس فيها ديبي كانت، واحدة من ضحايا تيد باندي اللي خطفهم قبل كده. والأغرب إن باندي نفسه نسي إن هو قتلها. في سلسلة الجرائم الغريبة والعنيفة بتاعته ما جاش سيرتها إلا قبل إعدامه مباشرة لما طلب فجأة مسجل صوت عشان يعترف بقتلها، لكن لحد النهاردة ما تمش العثور على جثتها. في أغسطس 1975 الشرطة أخيراً قبضت على تيد باندي، وده حصل في خلال توقف مروري عادي جداً. ولما فتشوا العربية بتاعته لقوا فيها أقنعة وكلبشات
وأدوات حادة وأدوات تقيلة، حاجات مش ممكن تكون موجودة مع إنسان طبيعي. وفي 2 أكتوبر البنت اللي كانت هربت منه قبل كده كارول قدرت تتعرف عليه من بين مجموعة من الصور، وقالت بثقة ومتأكدة جدا إن هو ده اللي حاول يخطفني. ومن هنا ابتدت شوية أحداث غير طبيعية بالمرة. باندي هنا اتحكم عليه بتهمة اختطاف لكارول، واتحكم عليه بشكل رسمي في يونيو 1976. وفي نفس الوقت الشرطة كانت بتجهز ملف كبير جدا يربط ما بين باندي ومجموعة اختطاف الفتيات في الولايات المختلفة. لكن الغريب ان بعد سنة باندي قدر يهرب من المحكمة عن طريق شباك موجود في الدور الثاني في مبنى المحكمة، وفضل هارب لمدة 6 أيام لحد ما الشرطة قدرت ان هي تقبض عليه مرة تانية. مش بس كده، في 30 ديسمبر 1977 باندي قدر يهرب من السجن نفسه بعد ما حفر فتحة في السقف، وبعد كده ابتدى يتنقل ما بين كولورادو وبعد كده شيكاغو وبعد كده ميشيغان وبعد كده أتلانتا لحد ما انتهى بفلوريدا، وهناك ابتدى يرجع يقتل من تاني. أول لما باندي وصل لفلوريدا ارتكب أفظع جريمة عنف في التاريخ بتاعه الإجرامي كله. كان جواه رغبة فظيعة جدا للقتل، وهو عارف إن هو يا إما هيتحبس يا إما هيتعدم. فهنا هو قرر إن هو يكمل الجرائم بتاعته بدون أي خوف. في يناير وقت الفجر اقتحم بيت لمسكن للطالبات في جامعة فلوريدا، وكان فيه بنات نايمين في نفس الوقت. في خلال 15 دقيقة بس باندي حول المكان الهادي دون إلى مكان من الجحيم. دخل غرفة مارجت بومان عندها 21 سنة وضربها بقطعة خشب على دماغها لحد ما ماتت. وبعدها دخل غرفة ليزا ليفي عندها 20 سنة وارتكب معاها جريمة فظيعة، ضربها، خنقها، قطع جزء من صدرها. مش بس كده، باندي أظهر سلوك عنيف جدا، إن هو قام وعضها في جزء من رجليها، وبعد ده كله قام اغتصبها. بعد ما خلص على ليزا ليفي ومارجت بومان راح على غرفة تانية في نفس المسكن، كان فيها كارين شاندلر وكاسي كلينر اللي كانوا زميلات في السكن. كاسي كلينر صرحت في لقاء تلفزيوني بعد كده: أنا شفت خيال اسود ما قدرش يحدد اذا كان شخص او ايه، بس انا شفت المضرب اللي كان بيحاول يرفعه فوق دماغه علشان يستعد ان هو يضربني بيه. دي اكتر حاجه انا فاكراها لحظه الضربه. باندي كان على وشك ان هو يقتلهم هم كمان، لكن في لحظه في نور عربيه ضرب في المبنى ونور الغرفة بتاعتهم. زميلتهم نيتا نيري كانت لسه راجعة وقتها. ضوء العربية خلى باندي يوقف الهجوم بتاعه ويهرب بسرعة جدا. نيتا كانت من ضمن الشهود بعد كده ضد باندي في المحكمة، وكانت الشهادة بتاعتها من ضمن الحاجات المؤثرة اللي دعمت القضية. رغم ان كاسي وكارين ربنا نجاهم، لكن ان هم اتعرضوا لإصابات شديدة جدا. المسعفين كانوا مصدومين جدا من شكلهم لدرجة ان هم اعتقدوا ان في حد اطلق النار على وش كاسي من كتر ما كانت متدمرة. لكن رغم كل دون كاثي رفضت ان هي تلعب دور الضحية واتجوزت وكملت حياتها، ورفضت انها تكون الضحية اللي نجت من قاتل متسلسل. بالعكس، قالت ان اللي حصل ده خلاني اقوى واداني سبب ان انا اقدر اكمل حياتي واعيش عشانه، وعلمني ان محدش ليه الحق ان هو يذلني. لكن مازال جرايم باندي لسه ما وقفتش لحد كده في فلوريدا. بعد ما فشل انه يقتل البنات في مسكن الجامعة في جامعة فلوريدا، دخل بنت تانية اسمها شيرل توماس عندها 21 سنة. باندي هاجمها هي كمان، لكن ربنا كتب لها النجاة، لأن جارها سمع الصراخ وبلغ الشرطة في الوقت المناسب. وعلى الرغم ان هي فضلت عايشة، انما الهجوم ترك ليها اصابات صعبة جدا جدا. الهجوم سبب ليها ان هي بقت صماء بشكل دائم، وده انهى بشكل تام على حلمها ان هي تكون راقصة. وهو بيهرب من الشرطة، تيد باندي ارتكب آخر جريمة قتل في حياته. الضحية المرة دي هي أصغر بنت قتلها تيد باندي، اللي هي كيمبرلي ليتش عندها 12 سنة. في يوم 9 فبراير 1978 باندي خطف كيمبرلي من جنب مدرستها في مدينة ليك سيتي في فلوريدا. البنت المسكينة كانت في طريقها عشان تروح لصاحبتها عشان يروحوا الفصل الدراسي سوا، لكن للأسف ما وصلتش أبدا. بعد شهرين من اختفائها لقوا جثتها على بعد 35 ميل في مزرعة للخنازير. طب كم واحدة قتلها تيد باندي؟ باندي بنفسه اعترف بقتل 30 ضحية، لكن الناس والشرطة مقتنعين ان العدد هو أكبر من كده بكتير جدا. في تقارير بتقول انه ممكن يكون قتل ما بين 80 ل 100 بنت واكتر، لكن للاسف كتير من الجرائم ما فيش اي ادله كافيه او جثث حتى تم التعرف عليها، وده اللي مخلي الحقيقه لحد النهارده ما زالت غامضه. العدد الحقيقي للضحايا ظهر في خلال محاكمه تيد باندي، لكن حتى كده
مازال في شكوك عن الرقم النهائي. رغم البشاعة اللي ارتكبها في الجرائم بتاعته في فلوريدا، القبض على باندي تم بمحض الصدفة. يوم 15 فبراير ضابط شرطة لاحظ إن باندي بيسوق عربيته بطريقة غريبة، فوقفه علشان يتأكد، فاكتشف إن هي عربية فولكس فاجن مسروقة. لكن الأهم من كده إنه لقى مع باندي بطاقات هوية لبنات مختلفة، وده خلى الشكوك حوالين تورطه في حالات اختفاء بنات تزيد أكتر وأكتر. ودي كانت بداية نهاية تيد باندي. بعد سلسلة طويلة من الشهادات والتحقيقات تمت محاكمته. اتحكم على باندي بالإعدام 3 مرات، وفي خلال السنين اللي بعدها بدأت اعترافاته تطلع واحدة واحدة، وكان بعضها بيأكد كل اللي الشرطة شكت فيه من زمان، وفي اعترافات كانت صادمة حتى للمحققين نفسهم. وفي سنة 1989 اتنفذ في تيد باندي حكم الإعدام باستخدام الكرسي الكهربائي، رغم إنه اعترف إنه قتل 30 بنت، إلا إن الحقيقة الكاملة عمرها ما هتكون معروفة. في ناس بتقول إن هو ابتدى يقتل من وهو في سن المراهقة، وده معناه إن في ضحايا أكتر بكتير للأسف محدش يعرف عنهم حاجة ولا عمرنا هنعرف. دي كانت نهاية حلقة تيد باندي. أتمنى إن احنا قدمناها لكم بشكل مناسب وشكل مبسط، وأسفين على الإطالة. الحلقة فعلا كان فيها شغل كتير، تحقيقات كتيرة، لكن احنا حبينا نوصل لكم المعلومة بشكل أبسط وأبسط. شكرا لكم، ونشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله.